شعبيه خالص خالص. وبعدين بقى يا شهيره، انت فين يا وحش البنت؟ شهيره برضو انت مش عارفه هي بتقول عليكي ايه؟ قالت عليا ايه اللي عامله زي الراجل دي؟ بقى انا راجل لابس ست. دي بهير اللي بتقول. قال ايه؟ قال شهيره عباره عن راجل لابس ست. نهاره قصدي نهارها اسود. بس انا شايف غير كده، انا شايفك ست وست الستات كمان. هو صعيد هوا غلاب. عاوز تبصني؟ حواليك البص اللي على قصر. انت من امتى بتصرف عليها يا واد انت يا واد؟ انا راجل ولاد الست هتكشفنا بغباوتك يا مغفل. انا المغفل ولا انت؟ يا عم بس ولا مغفل بقى، انت هتقعد يا جدع، انت بتمد ايدك على الواحد يقطعك حتت والله. ولا ما بتلمسنيش انا هكسر. لو عندك كرامه ما تقبليش منه هدايا خالص. المرجع ده انا محتاجه له فعلا، وكلها هينفعنا كلنا. ما فيهاش حاجه يا بيس. ما فيهاش حاجه يعني ايه؟ بمناسبه ايه تقبلي منه هديه؟ انت عارفه كويس اني بحب زغلول، واطمني على حمدي بتاعك ده يا اختي. يا سلام، انا حمدي ده ما يهمنيش في اي حاجه. انا بتكلم على مبدا وعلى العموم بسيطه. ما انا كمان جاب لي طقم التنس ده. يا نهارك اسود ومخبيه عليا يا سوسه. طب تعالي هنا. لا انا مش يا مريم. لا معلش معلش باين عليك اهلك ما ربوك، انا هربيك. تعالي اهو. سنيني سنيني بقول لك. تعالي هون على شو دخلك بحبي؟ على جمالك هيدا ولا على جثه بتلاقي النفور؟ طقي موتي، حمدي بيحبني وبيموت فيا، ودلوقتي حالا هروح اجيبولي عشان يقول لك الكلام ده بنفسه. لوين رايحه؟ اجري على قلتك سامعه وليلي. سيبيني سيبيني. انا فين؟ خش جوه. اتفضلي يا سلوى، خش يا حبيبتي خش. انت ايه اللي جابك دلوقتي؟ استقالتي. هو ده وقت متاخر؟ جيت متاخر طبعا، كان لازم اسيبك من زمان. اهون عليا اكلها بدقه من اني امشي معاك في الطريق ده. انت جننت؟ لا فتحت، كنت اعمى وفتحت. دور البيع عليك انت اللي اعمى، وحتى انك اعمى على طول. حلوان استقاله قدامك اهي. لو ما كنتش اعمى كنت عرفت ان البنات دول غير البنات اياهم. لو ما كنتش اعمى كنت شفت الحب اللي بتحبه لك بيسا. بيسا؟ ايوه بيسا، بيسا اللي انت جرحتها. بيسا ما انا كمان بحب بيسا، بس هي اصلها طلعالي كده في العلالي ومش عارف. انا بحاول ان انا اتصل بيها وما بقدرش. انت بتبطل تقول ايه؟ لا كفايه بقى. خد لي كمان. اتقوا الله في قلوب العذارى، فان قلوبهم مربوطه بدبارة. والكلام يبقى اوضه النوم. ما انت بتتهربي مني في كل حته، انا من حقي ان انا دافع عن نفسي. طب
طبعا ما انت من حقك حاجات كتير قوي. ما انت صاحب الملك، بس انا كمان من حقي اني ازعل من المصياده بتاعتك دي. انت هنزليني عشان الفيلا دي النهارده 16 في الشهر، من النهارده الفيلا دي مش بتاعتي. يا شيخ عشان اثبت لك ان انا بحبك. بيسر انا بحبك، صدقيني صدقيني يا بيسر صدقيني. اوعى كذاب كذاب. بهيرة أنا كنت عاوزك في كلمة. أنا عارف إنه قلبك حنين يا بهيرة. ما تحطش إيدك عليا. بهيرة وحياتك أنا عاوزك تتوسطي لي عند حبيبتك بيسا. إيه رأيك؟ ها؟ ها؟ نضف. ما نضف. نضف. شهيرة. شهيرة. بيسا واخدة مني موقف ومحدش هيعرف يحله غيركم. انا عارف انها تسمع كلامكم. ويا ريت يا حبيبي، وانت شايف ايديا مشغولة مزروطة الدنيا. ايه ودي ايدين اتخلقت عشان الكلام الفارغ ده عنك انت يا حبيبتي عنك. اتفضل. ما تقشر لنا البصل ده وخليه جدع بقى. حاضر حاضر. بيسا دي اول حب حقيقي في حياتي، ارجوكم فهموها. انت بس وشغل البيت كله على دماغنا. كله الا الغسيل، خصوصا التنانير. تنانير ايه؟ انت ناسي البرديات والشراشف؟ انا تحت امركم اي حاجه، غسيل مكوى تسييل ارض اي حاجه. كلمتوها؟ هي معصلجه شويه لكن احنا شغالين ما بنولش يعني. انا مش عارف اشكركم ازاي. طب اشتغل. حاضر. اشتغل انت ابن حلال. شايفه شايفاك. رجعهم تاني. عايزك بقى تسيق الحته دي. ها؟ حاضر. وحياتك وتحت الترابيزات. حاضر. وتشيل السجاجيد كلها تنفضها من بره. حاضر. ها؟ والتواليتات عايزها زي الفل، تغسلهم كلهم بالقوم. حاضر. وحياتك وصفائح الزباله. حاضر. تقلب الزباله وتغسل الصفائح من جوه بالقوم، عايزاهم فل. حاضر. وحياتك. والبلاليح تسلك البلاليح. حاضر. كل تسلك بلاعه برضه تنظفها من جوه بالقوم وزي الفل. حاضر. وحياتك. وادي العده اللي هتشتغل بيها، شايفها؟ دي عدتك يا حبيبي. فين الواحد يلاقي شغاله مريحه زي دي؟ ده احنا تهد حنا يا جدع. من بكره الفجر هبعته يجيب العيش والخضار وليفه للحمام. بس هنعمل ايه بعد ما اصطلح هو وبيسا؟